سورة الفلق مكية. سورة الفلق مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل قل أعوذ أعوذ قل أعوذ قل أعوذ برب برب الفلق. الفلق. قل أعوذ برب الفلق. قل أعوذ برب الفلق. برب الفلق. برب الفلق. من شر ما خلق. من شر ما خلق. ومن شر ومن شر غاسق إذا وقب. غاسق إذا وقب. ومن شر غاسق إذا وقب. ومن شر غاسق إذا وقب. ومن ومن شر النفاثات شر النفاثات في العقد. في العقد. ومن شر النفاثات في العقد. ومن شر النفاثات في العقد. ومن شر ومن شر حاسد حاسد إذا حسد. إذا حسد. ومن شر حاسد إذا حسد. ومن شر حاسد إذا حسد.